ديرها في شي ولا ديرها في شي حاجة وتلوح عليها الملحة وتخليها تتنشف شوية تبان لها الوات، عاد ديرها في اللاطه وتزيد عليها شوية الملحة وتبقى تكركر. ما يبقاوش يصدروا. لا لا، ما بغيناش حنا، لا حنا ما بغيناش. حنا دابا نبداو نعمرو، نعبروا بعدا، تنعبروا ليها. صافي كملات ديك 16، صافي. اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد مع حنان، حنان دمنات. ديروا اللايكات، بارطاجيو، وتعليقات زوينه، والف مرحبا بالجميع. شكرا للناس اللي دخلوا عندي، نورتوني وشرفتوني. ما تنساوش اللايكات، الله يعطيكم ستر. اللايكات اللايكات اللايكات، راهو ما كلشي. غنقول لكم اللايكات وديروا dislike، ياك؟ يلا على اللي بغيتو، على اللي بغيتو، مرحبا باي حاجة درتوها، مرحبا بها. نتمنى تكونوا بخير. جبتكم اليوم للسوق ديال الزيتون، بطبيعة الحال ديما في قلعه سراغنه، واليوم من سوق الزيتون ديال المحيطة اللي في وسط قلعه سراغنه. غنشوفوا الاثمنه، وعندي واحد السخره، واحد السيدة وصاتني على واحد 20 لتر ديال الزيت، هذيك راه موجداها ليها. دابا بغيت نتقدى ليها 40 كيلو ديال الزيتون الكحل، الكحل 40 كيلو ديال الزيتون الكحل. وواحد السيدة حتى هي غنتقدى ليها واحد 10 كيلو ديال الزيتون ديال الطرقاد. هادو بطبيعة الحال راه واخدين الزيت وبغاوني نتقدى لهم، يعني نكمل لهم السخره ديالهم وندي لهم داكشي الغزالة. هادشي اللي كاين. الف مرحبا بكم، ديروا اللايكات. غنقول لكم الاثمنه ديال اليوم بتاريخ 30 اكتوبر 2023، 30 اكتوبر 2023. خليكم معايا وديروا اللايكات والف مرحبا بالجميع. هذه 35. 35 لتر. دايرة 40 درهم. درهم. هذه 30 لتر 40 درهم. هذه ديال 20 لتر ديال 35 درهم. اي المهم هادو هما اللي لقيت اسيدي. ها هما، واحد السيد راه وصاني قال لك بغى الزيت في هاد اللاطات هادو. مرحبا. المهم الثمن ديالهم راه 40 درهم. 40 درهم. هاد ديال 35 ما لقيتش ديال 25، غنجيب لك ديال 30، ياك؟ هادي هي ديال 30. هي هذيك. ها انتم يلا، شحال تتقولوا لي اسيدي؟ 4 دراهم هذه. هذا 4 دراهم. 4 دراهم ديال الخمسة. هذا ديال الخمسة راه 4 دراهم من بلاصتو. هذا راه يتزاد تا هو على مصاريف الزيت. هادو الزويتينات اللي اختاريت للسيده، يلا وجدت لها شحال عبرتي؟ 24 كيلو هذه. هذه 24 كيلو، السيدة بغات 40 كيلو. باقي خاصك 16 كيلو. بقى خاصني 16، بقى خاصني 16. هذا خديناه ب 14 ونص. 14 درهم ونص. 14 درهم ونص، 290 ريال. ها انتوما. من ولاش هذا الاصل ديال ولا الشرقي. هاي المرقد ديال ولاد الشرقي. ولاد الشرقي. ها انتوما زويتينات. قلبهم قلبهم لا يتسحبونا. ها انت، ها انت يا لاله ميرا، ها شي هذاك الزيتون الاحمر راه باقي كحال. باقي كحال. ها انتوما شفتوا زويتينات، يا سلام. ها انتوما اللهم بارك. ونمشيو نكملوا للسيدة الزيتون ديالها الكحل، نشوفوا تاني اشنو كاين. خويا شحال هاد الكحله هادي؟ شباب اجي قول لنا، قلب قلب بعدا وقول لنا الثمن. نعم زيد. 15 درهم هذه. هادي 15. ديال تيزبيبين كحلة هي. كاينه 14 15. الثمن ديالها. المهم الثمن ديال هاد الكحله يتراوح بين 14 14 و 15 درهم في السوق ديال قلعه سراغنه المحيطة، سوق الزيتون. مرحبا بكم عند النمرة 10 الا جيتو بغيتو تقداو زويتينات باشكال وانواعه، احسن زيتون صراحة. هاتو عندو. هذا ديال الماكلة ماشي ديال العصيرات. عرفت هذا ديال الماكلة. دابا باقي يتقاد وباقي يتصايب، ياك؟ هادو هما المتمرات، تيقولوا لهم المتمر وتيقولوا ليه تيزبيبين، كل واحد اشنو تيقول ليه. ها انتم كاين ما تقاد بلي مقاد. كاع السوق. ياك؟ شي باش كنشدوها حنا. الثمن ديال هادشي 15 14. وشحال بغيت تخليها لي انايا؟ 15 نديرها لي. 15. 15 درهم. يلا جمع لينا واحد 14 كيلو، 16، 16 كيلو، 16 يلا. ديرها في شي ولا ديرها في شي حاجة وتلوح عليها الملحة وتخليها تتنشف شوية تبان لها الوات، عاد ديرها في اللاطه وتزيد عليها شوية الملحة وتبقى تكركر. صافي هذه هي خدمتها. ما تلحقش ديرها في اللاطه راه ما غتطلقش اللمة وما غطيبش كيما بغاتي. يعني دير فيها الملحة وتخليها مطلوقه في تخليها الهواء هكا. مطلوقة في الهواء. تتبان ليها نشفات تكمشات. تكمشات عاد شوية. ديرها في اللاطه. ديرها في اللاطه وتزيد عليها شوية الملحة وتطلقها تطيب وتطلقها معاها. تبقى هادشي اللي كاين. وعلى شحال مثلا عاد تجبدها، يعني تبدا تاكل ديرها منها؟ يومين 3 ايام. وتبدا تاكل منها؟ وتبدا تاكل لا منها. في الطياب انا تنقول لك على فاش تنشف. عرفت عرفت. على شحال الوقت عاد زعما تولي؟ تقدر 3 شهور. 3 شهور ولا 3 شهور. شهرين ونص، 4 شهور. هادشي اللي كاين. هادشي. يلا انتم ما سمعتوا هي دابا الطريق. هي باغا تاكلها، تخليها تطيب على خاطرها حتى تاكل فيها. تنعبروا ليها، صافي كملات ديك 16. صافي هذه 16 على 24 اللي خدينا هي 40 كيلو. هاد الناس راه عندهم ساعة سلعه مليحة تبارك الله. النمرة 10 في السوق ديال المحيطه. يلا مرحبا بكم. سلام خويا، لاباس؟ كلشي مزيان؟ شحال هاد الخضرة سيدي؟ 13 درهم هاد الخضر، 13 درهم. زويتينات سيدي. 10 درهم ونص. 13 ونص، 270 ريال. اييه. زوين. قلب قلب نشوفو، ياك ماشي غير التوجيهه، لا باينة كلها زوينة تبارك الله. هاي بان من هنا، ها كلها زوينه. شحال يكون في هذا الصندوق اسيدي؟ تكون فيه تقريبا شي 20 كيلو. 20. تعبر ليا من واحد 10. عبر ليا 10. هادي سلعه زوينه. قلب قلب قلب، سلعه كتشهي ما شاء الله. ها انتم ما شاء الله. يلا احنا دابا نبداو نعمرو، نعبرو بعدا، نعبرو. يلا عبر لينا سيدي، عبر. ونشوفوا 10 كيلو هذه ولا لا. واش 10 كيلو؟ نتوما ها نتوما الورق ديال الزيتون راه باقي معاه. سلعه جديدة هذه تبارك الله. جات هي هذيك الاخت. 10 كيلو. 10 كيلو ما لاصقه. فيها لا هكلا. هكلا 10 كيلو لاصقه. بغينا ميسرة ياك؟ ميسرة. يا خويا العبار ديال الصندوق. حيدته. 13 كيلو، حيد 3 كيلو ديال الميزان، كتبقى 10 كيلو صافي. صافي، شكرا، الله يبارك فيك اخويا، الله يبارك فيك. شحال هاد الطحين اخويا؟ اجي اجي قرب لهنا، قول لهم اجي. 240 هذيك. عافية من 16 حتى 17، 18. هذا 12 درهم. المهم قال لك راه عاطيه 16، 17، هادشي اللي كاين ياك؟ ان شاء الله زيتون ما يبقاوش يصدروه. لا لا، ما بغيناش حنا، لا حنا ما بغيناش هاد الزيتون. حنا بياعه وشرايه. ولكن ما بغيناش يتصدر، حيت المسكين الله يحسن العوال المغرب راه عايش عا بالخبز والزيت. الا عطى خطانا الزيت راه ما كاين حتى حاجه. حنا ماذا بينا يبقى لنا زيتنا في البلاد وزيتوننا في البلاد. ودابا كنت تصدر هاد الزيتون غيوصل ما عرفت فين. وراه دابا كون هاد الزيتون تصدر دابا ما ربنا يقدر يلحق واحد 360 ولا 300. ديال الطحين. ديال الطحين. دابا هو ها هو ني دروك ضارب 245، 240، وهو ما مصدرش. ها هو ما مصدرش، 12 درهم، 12 ونص. هادشي اللي كاين. ايوا نتمنى والله ان شاء الله القطرة راه شوية حتى هي راه غادي طالعه ان شاء ان شاء الله باذن الله. ونتمناو حتى المسكين ان شاء الله يا ربي تا هو يطحن شوية زويته ويعود عنده زويت. نشد عليك، يلا سير كمل. لا، كمل. الزيت مهم، بنادم ياكل زويته وياكل مسكين كل شيء. وهذا الخير هذا، قول لي شحال هذا الخير؟ هذا الخير هذا ب 140، 240. 240. اي. هذا الخير هذا 240 تبارك الله. 12 درهم. 12 هذا اللي درهم. كتكون فيه الزيتونه كحلة كثير راه كيعطي الزيت. اي، المهم هذا كيتسمى طايب هذا دوك، هذا هو الزيتون الطايب. بحال دابا هذا كيتسمى هذا كذا دوك كتسمى توفنا هذه. هذه توفنا. هذه هي توفنا مثلثة. مثلثة وكثر كثير فيه الخضر هذا. اي، هادشي اللي عطا الله. هذا تا هو ثمن؟ الثمن تقريبا هو تقريبا 100 وشي 235 تقريبا. 235. هادشي اللي عطا الله. هذا يعني هو هذا. هذاك هو هذا، كاع هاد السلعة هذه كلها بحال بحال. والحمد لله راه نتمنى والله الجودة تكون، وهادشي اللي نطلبوا من الله سبحانه وتعالى. اش من نمره عندك الشريف؟ النمرة هنا؟ في في السوق. عندي 2. النمرة 2. جيو، مرحبا بكم الناس اللي تيجيو. ولا عند الحاج السعودي. جيو عند الحاج السعودي، عا ما ديرش لهم الاثمنه ديال السعوديين. لا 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 لا، الثمن ديال صايب مع المتتبعين ديالي. مرحبا مرحبا المتتبعين، 100,000 مرحبا. سولوا على السعودي، راه النمرة 2. السعودي ما نعطيهم حاجه، ما نغادروهمش وما نقولوا لهم حتى حاجه. مرحبا. المهم ما نطحنوا لهمش الروميه. هادشي اللي كاين. وما نطحنوش لهم شي حاجة اللي ما تكون زوينه، نطحنوا لهم الزيت، الزيتون البلدي. صافي. والمهم ما كاين مشكل. يلا ديروا واحد التصويره دابا وقول لهم بالسلام عليكم. دابا عاد تشد معايا. عاد تشد. يلا ها هو السيد، ها هو السي السعودي، هو هذا. السعودي هو هذا. مرحبا بكم. قلعه السراغنه. ها انتم. المتتبعين ديالك 100,000 مرحبا بكم. راه عنده زويتينات زوينين والسيد راه معقول ما شاء الله. الله يستر العيب. الله يستر، يلا. الله يستر العيب. الله يكبر بك. الله يتوهم هما تيعزلوا الزيتون الكحل من الزيتون الخضر. شفتوا هانتوما ما شاء الله. انا راه ما كنصورش الناس الوجوه ديالهم باش تعرفوا، ما عادي لا طلبها الواحد الا قال لي واخا اصوري. دابا هاد الاثمنه اللي شفتو دابا، اللي سمعتو دابا، راه تقريبا قبل 1 ديال النهار. قبل الوحدة ديال النهار. انا ان شاء الله غندير لكم فيديو اخر وتشوفوا واش كاين شي اختلاف في الاثمنه، يعني ديك مع ديك 3 4 العشية نشوفوا واش كاين شي اختلاف في الاثمنه ولا لا. صافي يلا خليكم على القرص وديروا اللايكات. خير شحال عطاوك فيها سيدي؟ 215. 215. ومازال ما قنعتيش؟ لا. شحال باغي؟ مع السوق. مع السوق. مع السوق. والله ييسر. آمين. الله ييسر لينا وليكم وللجميع. شحال هاد الخير اسيدي؟ 10 درهم. 10 دراهم. شمن مرقد هذا سيدي؟ زناده. زنادة. زناده. مازال ما قنعتيش؟ لا نزيدو شوية ونبيعو. ياك. زاد شي درهم الله يربح يلا. ياك عاطي شوية الزيتون عاطي. عاطي راه باقي زيتون. طحنتي منه؟ طحنت منه. زناده ما كاينش. واه. ودا زناده. شحال عطاك؟ 17. زعما وخاتر. واه. راه باقي في المعصره نيت وجدت منه شي حاجة على الدار. الله سيدي. لا لا. ها انتم. ومازال أكثر. ها انتم راه الثمن المهم هو راه عطاوه 10 دراهم. هو ذاك كيقول لكم الواحد ركب دوك يسوي شي فلاح يقول كيقول لك الزيت كتصب الشتا في الزيت كطلع لك. قولها بالجد عافاك هاد الفكرة راه الزيت كتهبط للجدر. لا طاح الشتا. لا طاح الشتا. لا طاحت الشتا. حتى واحد فلاح. لا طاح الشتا. لا ما يمكنش يطلع الجدر الزيت لا اللي فيه كيقولوا. فيه واخا ما عرفتش يطيح بالقلال. كي كانت الشتا كي ما كانتش. كيما كانت الزيت فيه الزيت. لا هو قال لك كتدير الجدر اللي قالوا وتتفوت واحد اليومين 3 ايام حتى تدير الشمس وتتعاود ترجع زعما لبلاصتها. هادشي اللي قالوا. مرة الزيت اللي كاينه هي اللي كاينه. كاينه واحد النزله واحد الفصل كيقول الشوله، ولكن ما كاينش اللي غادي يعرفها. كيكون فيها 3 سوايع 4 سوايع ربما يمكن كيعقب بحال نقولوا الجدر كيبغي ياكل بحال نقولوا كيبغي يتخوص بحال كيبغي ياكل كيرجع ليه واحد شوية ديال الدهنيات وكيرجع الزيت. بالنسبة للشتاء الطريقة سيدي كتصب الشتاء. كيتزاد الماء. كيتزاد الماء في الزيتونه. تيتزاد الماء في الزيت. ديتي 100 كيلو بحال ديتي 80. هما الزيت راه كتخوص. الزيت كتزيدو الشتا من الاخر. لا الزيت ما كاين داك الزيت. والو الشتا كطلع لي دام كتزيد الزيت. كان الزيتون عطيتي كيعطي 17 كتعطي 19. فاش كطيح الشتا. يا مسكي هذاك. ولكن واش مورا الشتا مباشرة؟ مسكين ساكيه مولا. عاوتاني ديال القص الشتا كتنقص من الزيت. لا ما كتنقصش الزيت اللي فيه الزيت وما زيدش الزيت. بحال ديتي 20 واش باغي تبيع 20 يلا يلا زيد. راه الناس هما يديروا شي فائدة مالها مزيانه. يلا شي ثمن زوين شي ثمن زوين يلا. 220 هذا باش قطع. عطاوك 220. ها سيدي هو عطيها 10 دراهم. السلام عليكم بخير لاباس. جاية عندك 25 عطاو 25. مازال هاكا. هاكي ها المرقه. ديهم 30 هذو. ديما نزيدك. حيد لا بان لي. سير سير الله يرحمك. راني صايبت لكم تاني الزيتون هكا في البواده، درت فيه غير الماء. اللي بغى شي حاجة مرحبا. ها نتوما شوفوا، ها نتوما هاد البيدوزات هادو دابا ب70 درهم، 70 درهم. مرحبا بالجميع.